السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة ان شاء الله. هاد la vidéo هادي ديال اليوم غتكون فيديو مختلفة شويه. علاش؟ حيتاش اول حاجة غنصايب حلوة العيد انا وبنتي. عرفتي السنين هادي ما بقيت صايبت حلوة العيد هكا في الدار. دائما في اي عيد فاش كيقرب كان الحلوة هكا كان غير كنشريها واجدة صراحه. ماشي حيتاش ما زعما ما المهم بنتي راه جالسة خدامه، قطعات هذوك les sachets de vanille ودارتهم في القصريه وكتذوق. شوف، ايوا المهم كنشريها لان vraiment ما كاينش عندي الوقت، وصراحة كنقول زعما ما كاينلاش، كلشي موجود في السوق، ناخذها واجدة احسن. غير هو حيدي، غير هو صراحة الحاجة اللي كتكوني مصايبها في الدار ومختاريه المقادير بيدك وداك الشيء، راه ماشي هي ان شريتيها طالعه. واخا راه بنان، كيجيو بنانين وزوينين، ولكن ما كتعرفيش شنو فيها. المهم ما علينا، اليوم ان شاء الله غنصايبوا واحد الحلوة ديال زمان، الحلوة ديال الجدات، حلوة مسفيويه عريقة بزاف، زوينة ولكن راه بنينه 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 بزاف، لذيذه، كتجي بنينه. المهم تبعوا معايا بشوية بشوية باش هكا تشوفوا المراحل وتشوفوا المقادير. المهم هنا راه déjà بنتي راها حطات les sachets de vanille، دارتهم جوج هنايا. من بعد غنزيد الزبدة ياك، وغنزيد السكر glacé. خليكم معايا، انا المقادير غنزيدهم بشوية بشوية في الفيديو وباش هكا. شوف ماما. هانتي. Je peux le faire. Je peux le faire un grand. إيه. يلا حطيه هنا، حطيه حطيه. واو. وصافي بارك متلعبي فيها. المهم هنا بالنسبة للزبده راه كتاخذوا رابعه ديال الزبده، هي اللي كتعملوا. خذوا اي زبدة بغيتو، زعما اما المارغرين اما هذيك ديال البواطه، المهم اي مادة دهنية بغيتو. انا صراحة اختاريت درت زبيده بلديه. المهم بغيتها تكون شوية شوية زعما صحية وصافي، راكم عارفين. ايوا صافي، هاد الزبدة هادي راها بحرارة المطبخ كما كتشوفوا، راه سايحه دايبه علاين باش هكا تعاوني في الخدمه، راه ما كنتش دايرها في الثلاجة. ايوا شنو غنزيد عليها؟ غنزيد عليها كاس ديال السكر glacé، نزيد عليها كاس ديال، نعبرو معاكم حيت ما هادشي باقي الله نعبرو. هي normalement انا ما بغيتش صراحة نكثر الحلاوة، هي normalement كاس ديال السكر glacé، انا وقيلا غندير غير هاد القياس هذا، ما عرفتش ولا نزيد شي شوية شي شوية، حيت هذا ماشي كاس العنبه، هذا غير كاس عادي. المهم ما عمرتوش بزاف. وانت انا ماما. واخا انا نعطيك ديري الزيت نتيا. صافي، وشنو غنزيد عليها؟ لا صافي، غنزيد عليها كاس تاع الزيت. كتجي دايبه في الفم هاد الحلوة، كتجي بنينه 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 بزاف، ما تشبعوش منها. هاكي بشوية بشوية، ما تقربيش بزاف. صاي صافي. OK صافي. ومن بعد غنخدموا هاد المقادير بزاف، غنخدموهم مع بعضياتهم، فهمتي؟ وانا كل ما خدمتي المهم الحلوة، شوف المقادير هاد الاولين، الدهون مع السكر مع هذا، كيبغيو يتخدموا مزيان مزيان باش هي اللي كتحكم في القوام من بعد، فهمتي؟ هاد الخدمة اللي كنديرو حنا دابا هي اللي كتحكم في القوام من بعد ديال الحلوة، وكتحكم في الهشاشه وكيفاش كتجي. صافي انا غادي نخدمهم مزيان بحال هكا. ما كنديروش ايدينا بجوج صافي، كنديروش ايدينا بجوج، كنديرو غير وحيده، ها ايد وحده. Deux mêmes. راه vraiment هاد الحلوة كتجي اقتصادية، ما كتهش بزاف ديال المقادير كما كتلاحظوا، راه ما كتهش بزاف ديال المقادير ولكن راه كتجي بنينه. مقاديرها ساهله صراحة. لا ما كنخدموش هكا ماما، ما كنخدموش هكا. هانتي بقاي في القصريه، يدك دخلي يدك. المهم هاد الحلوة ما عرفتهاش كيفاش غتجي. كنت قلت لكم، قلت قلت لكم هذا العام صراحة قررت انني زعما بغيت نخدمها مع بنتي بحال هكا، باش حتى هي دير الذكريات ديالها الخاصة مع العيد ومع التوجاد ديال الحلوى. صافي، انا غنقطع حتى غادي نسالي الخدمه. صافي، هنا كيف ما كتشوفوا donc خدمنا شوية هذوك المقادير مع بعضياتهم. بنتي راه جالسة كتلعب، عجابه هذاك بالها مع كنلعبوا ولا ما نعرف. من بعد اشنو غنزيد؟ غنزيد واحد المكون اللي هو هذا كاوكاو اللي هو déjà حمرته. كاوكاو، عرفتي داك البلدي الصغير؟ ماما ارمي. داك الكاوكاو البلدي كاوكاو. اللي déjà حمرته وطحنته بحال هكا في ال hachoir. ما كنيلوش بزاف، كنخليه بحال هكا، كاين زعما شاد شوية في راسو، فهمتي؟ كيجي عاطي واحد تقريبا زوينه، وغير هو حتى لا نيلتيه كيجي زوين، فهمتوا؟ كتجي vraiment ديك الحلوة كتذوب كتذوب، حيت لا نيلتيه مزيان وكذا ومع السكر glacé وهذا كتذوب. فانا هنا راه العجينة غندخل فيها واحد نص كيلو تاع كاوكاو. عاد غادي نكمل بالدقيق ان شاء الله. نخدمو مزيان العناصر، مزيان مزيان مزيان. واو ماما، c'est joli، on va faire un cœur. ها. Comme بشوي بشوي صوفي. بشوي، تلعبيش هكاك، تلعبيش هكاك. Allez. Maman, tu adores ça؟ Moi aussi. بشوي بشوي. زوينة. صافي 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 صافي، ماشي سلايم هذا. ايه صافي، هنا شنو غادي نزيد؟ غنزيد الدقيق هذا déjà غربلوه مزيان. هي normalement كتهز نص كيلو تاع الدقيق، ولكن نتوما راه عينكم ميزانكم، فهمتي؟ تقدر ما تهزوش كامل، تقدر تزيدوا شي شوية. المهم نتوما تتجمع لكم الخليط. انا نوريكم القوام كيفاش غيولي في الاخر. عاد حبسوا، بقاو تزيدوا بشوية بشوية وتدخلوا فيه حتى وكان كتساليو كلشي. خلطي مزيان، كاش عليك ديري يديك بجوج. يلا خلطي. ماما تبي خلطي. هنا دائما فاش تكونوا تخلطوا ردوا البال يكون عندكم دقيق كيشرب ولا شي حاجة، حيت انا هنا راه ما درتش داك الدقيق spécial زعما ديال الحلوة وداك الشيء، درت غير الدقيق العادي اللي كنعجب بيه هو اللي استعملت. ردوا البال يعاود يكون كيشرب ولا شي حاجة، فهمتوني؟ يعني دابا نتوما ديروا وخدموا عاوتاني، فهمتي؟ زيدوا وخدموا، فهمتي؟ باش هكا ما تقولبكمش في الاخر تنشف ليكم بزاف ولا شي حاجة. شوية شوية. Aïe, tu m'as griffé. Désolée. C'est pas grave. Oh, c'est très beau, maman. Maman. سكتي. بلاتي بلاتي نجمع وحدك. دقيق. المهم. المهم هي الا خدمتوها بوحدكم باش تعرفوا بلا دراري صغار، بطبيعة الحال دغيا غتجمعوا هادشي، mais انا حيتاش راكم كلشي شفتوه على عينيكم، التصوير زائد الدراري الصغار غتاخذ لكم الوقت اطول، زعما انا غادي تاخذ لي الوقت اطول من المعتاد، فهمتي؟ اما هي normalement راه دغيا كتعجن. لا لاحظتوا المقادير اقتصاديين صراحه، ما فيهاش بزاف، هذا بيض، هذا خمارات، هذا ما نعرف شنو. عندك. زلقات. المهم انا غنخليها شوية تنشف، تنشوف الا ما نشفاتش، ما شربش ليا الدقيق، راه غنزيدها واحد شويه. بانت ليا انها حصلت على النشفات ولقيت القوام اللي انا كنقلب عليه، صافي راه ما غنزيدها والو. خليكم معايا. اش كديري؟ Oui, un autre. واخا انا نجيب. Pourquoi tu as enlevé le cœur؟ لا هو كنقادو في العجينه، خلوها هكا. بلاتي نحيد لك العجينة من يديك. صافي هنايا من بعد فاش oui فاش عاودت درت ليها الدقيق، المهم راه كتولي كتحل هكا القوام ديالها، كتهز كتجمع. صافي دابا غنحاول انني نشكلها، نوريكم كيفاش شنو كنشكلوها، كيفاش كنديروا لها الشكل ديالها، وحتى طريقه التزيين ان شاء الله حتى هي غنوريها لكم. صافي هنا اشنو درت؟ درت الورق ديال الطبخ، هذا ورق الزبدة، شديتو فرشته على table، وغادي نبقى نهز بشوية العجينة، وغادي ندير غير باش كيسهل عليك الخدمة، غادي نديرو من الفوق ومن التحت، وعاد غادي ندير بالمدلك باش هكا تسرح ليا العجينة دغيا ونتحكم فيها حتى منين نشكلها وداكشي انا نتحكم فيها، فهمتي؟ دغيا تهز ليا ودغيا كلشي انا تشوفوا معايا. صافي خديت العجينة درتها تحت من الورق، وعاد غادي نحاول اني نبسطها غير بشوية بحال هكا حتى كنسرحها كاملة وصافي، ونكون نشكل فيها ان شاء الله. وهذا صافي انا هنا غنستعمل هاد، شو لعباتي بيه بنتي، غنستعمل هاد المرشم، وراه كاين اللي كيستعمل حتى هذا اللي مدور بحال هكا، كيبقى يقطع المرة الاولى نص دائرة ويعاود يقادها. المهم نتيا استعملي اللي متوفر عندك باش ترشمي، تقطعيهم كاملين بحال هكا. انا في السمك خليتها واحد شوية غليظة، لان هذه راك عارفه ما كتلصق، ما زعما ما كتلصقوش وحده مع وحده ولا شي حاجة، فداك الشيء علاش خليتها غليظة باش هكا الحجم يجي شوية ملبسه باينة، وما فيها لا خميره لا والو اللي غتطلعها، فهمتوني؟ فضروري تاخذوا ديروا هذه القضية بعين الاعتبار. المهم انا بنتي راه جالسة كتلعب، المهم هي راه كتكون هشيشه vraiment، الحلوة هشيشه بزاف، يعني فاش تشكلوها وتبغوا تهزوه غير تساعدوا معاها، راها vraiment كتكون هشيشه اكثر ما كتخيلوا. المهم انا نحطها في اللاطه. المهم حنا راه جالسين خدامين كنصايبوا في الاشكال. بنتي راه جالسة كتحاول مسكينه حتى هي، زعما كان هذيك la forme اللي صايبات ديال القلب كتحاول معاها باش انها زعما كانت garder la forme نديروها في الطاوه. عجباتك؟ عجباتك تبقاي ديريها؟ بارك بارك بارك. هنا فاش شكلتها المهم حاولت نخلي السمك ديالها شوية عالي واحد شوية. المهم بنتي هي اللي صايبات القلوبه واخا كجاو مشنتفين، انا صايبت لهاد الهلالات. الطاطا الثانية حتى هي هكاك غندخلش عليهم الفران ونخليهم يطيبوا. ايوا صافي هنايا اشنو درت؟ شديت وزوقتها بالشكلاط، ذوبت الشكلاط هنايا. ملي ذوبته في bain-marie خديت chocolat riche، خديت شوكولاط مزيان هذاك ديال اكبال اللي فيه 55% ديال الكاكاو هو اللي استعملت، ودرت هذا، ودرت الكوك حتى هو المزيان. صراحة كتجي لذيذة ما تشبعوش منها والله الا غير هي راه كتبغي الخاطر في التصاويب، لانها نتوما راه تهرسوا ليا شحال من حاجة تهرسات ليا. الاخرين اللي مقادين فهادوك اللي مهرسين غنعزلهم، هما اللي نعطيهم للدراري وداكشي. واللي مقادين هما اللي غنخبيهم للعيد ان شاء الله. هادو اللي على شكل قليبات قلت غندير لهم شكلاط ابيض وغندير لهم هذاك الفانيد الملون. هذا غنديرو مع الشكلاط ابيض صافي، باش يجي الفرق في الشكل ما بين هادي، ما بين الهلال وما بين القليبات. وصافي، هادشي اللي كاين. كنتمنى انها vraiment تجربوها وتعجبكم ان شاء الله.